السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو هادي تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم لا كيسيون 2 من هاد لابليكاسيون هادي. في لا فيديو اللي فات درت معكم الريزونمون ولا لا بروبوزيسيون تاع الريزونمون بار ريكورونس وخدمت معكم لا كيسيون 1. وفي لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم لا كيسيون 3. نحاول نبداو على بركه الله. وحنا راه باقيين في لابليكاسيون تاع شنو؟ تاع الريكورونس. عطاونا تما سوا A et B de réels strictement positifs tels que A différent de B. Donc la question A قالوا لنا مونطريو pour toute n appartient à n ديك l'inégalité الأولانية. Donc montrons par récurrence شنو بغينا نمونطريو؟ بغينا نمونطريو كو pour toute n appartient à n كيف ما بغا يكون n ان اونتي ناتوريل راه عندنا هاد لينيغاليتي هادي 1 بلس ان ا هادشي كامل انفيريور ايكال مناش من 1 بلس ا لا بيسونس n. بغينا نمونطريو هاد لينيغاليتي بار ريكورونس. دونك اول ايطاب في الريكورونس هي لينيسياليزاسيون ولا نقدروا نسميوها الفيريفيكاسيون. دونك غنحاولوا نشوفوا دونك اشنو هو اللي هنا الصغير فيهم اللي ممكن ندير ليه لينيسياليزاسيون ولا الفيريفيكاسيون. هو شنو؟ هو ان ايكال زيرو، لان اصغر قيمه ممكن ياخذها ان هي زيرو. دونك غنمشي نشوف واش هاد لينيغاليتي صحيحه الا عوضت هنا ان بزيرو وهنا ان بزيرو. دونك غنمشي نحسب هادي نعطي لها ان زيرو ونحسب هادي ونحسب ونعطي لها ان زيرو ونحسب هادي ونشوف واش بصح هادي انفيريور من هادي بوغ ان ايكال زيرو. دونك اون 1 plus 0 fois A plus 0 fois 0 moins 1 على 2 A au carré. إلا رديتو البال هنا كاينة 0 هنا كاينة 0 دونك غتبقى لنا هنا 1. إي أون عاوتاني 1 plus A à la puissance 0. ديما شي حاجة ديفيرون دو 0 على لا بيسونس 0 راه كتساوي 1. ردوا البال شنو قلت؟ شي حاجة ديفيرون دو 0. هنا A راه ما عمرو ما يساوي موان 1. علاش؟ لان ا ستريكتومون بوزيتيف. دونك هادشي راه غادي يكون ستريكتومون بوزيتيف. دونك على بيسونس 0 غتعطينا هي 1. دابا السؤال واش واحد انفيريور ايكال من واحد؟ غنكتب هنا كوم 1 راه انفيريور ايكال 1. علاش هذه صحيحه؟ لان عندي هنا ليغاليتي. كون درت ستريكت غتكون غلطه، ولكن بويسكو درت هنا بويسكو درت ليغاليتي هنايا انفيريور او ايكال دونك هذه راه صحيحه. الوغ شنو؟ الوغ هاد لا بروب ولا هاد لينيغاليتي مال هادي راها فري بوغ شنو؟ بوغ ان ايكالا زيرو. تقدر دير الفيريفيكاسيون بالنسبه ل ان ايكالا 1 ولا 2 ولا 3. ليطاب الثانيه هي ليطاب الثانيه في الريكيرونس هي ليغيديتي. دونك شنو غندير هنايا؟ ديما كنبداو بادي بصوا ان ابارتي لهاد ان هادي وغنزيد حداها فيكسي. انا غنشرح لكم علاش درت ديك فيكسي. دونك اش غندير هنايا؟ غندير هنا سيبوزون كو غنحاول نمونطري بان هاد لينيغاليتي راها فري. غنسيبوزي بان هذه صحيحه، ولكن ماشي بوغ توت ان، لا، غير بالنسبه لذاك الان اللي هو فيكسي. حيت الا سيبوزيتي بان هذه صحيحه بوغ توت ان صافي راك ساليتي، حيت اصلا داكشي اللي خصك تبين. دونك غندير هنا 1 بلس ان ا بلس ان فوا ان موان 1 sur 2 a au carré inférieur égal من 1 plus a la puissance n بالنسبة لذاك ال اللي هو فيكسي. دابا شنو بغيت ندير هنايا؟
اشنا هي هذه دابا عندي في هذه الحاله بالنسبه لديك لا بروبوزيسيون هذه هي بي دو ان ديما هذيك لا بروبريتي اللي بغيتي تبين ولا ديك لا بروبوزيسيون هذيك هي بي دو ان. دابا شنو غندير؟ دابا راه درت لينيسياليزاسيون هي هذه. دابا غندوز ليطاب الثانيه هي خصني نمونطري هاد لامبليكاسيون بوغ توت ان ابارتيان لان. دونك هنا شنو كنديرو ملي كنبغيو نمونطريو شي امبليكاسيون؟ كنسيبوزيو بي دو ان ها هي سيبوزيتا وغنمشي نبين بي دو ان بلس 1. دونك اي مونطرون كو هاد ام كيو راه كنقصد بها مونطرون كو اشنو خصني نمونطري بي دو ان بلس 1. دونك غتمشي لهادي فين ما لقيتي ان نعوضها بان بلس 1. ان بلس 1 هنا ملي غنعوض هاد ان بان بلس 1 غادي نلقى ان بلس 1 موان زال اللي هي ان. وهاد الان غنعوضها بان بلس 1 غتعطينا هنا ان بلس 1. نتمنى هادشي يكون واضح ونفهم. يلا تبعوا معايا. دابا هادي سيبوزيتها بانها صحيحه بالنسبه لذاك الان اللي هو فيكس. بغيت نمونطري هادي اشنو غندير؟ غنمشي ننطلق من هادي. شوفوا معايا هاد ان بلس ا لا بيسونس ان هادي راه عندي الحق نستعملها. اشنو خص هاد الكونتيتي هادي اشنو خصها باش تولي ان بلس ا لا بيسونس ان بلس 1؟ يكفي انني نضرب هاد لينيغاليتي كامله غنضربها فاش؟ في ان بلس ا، حيت هادي ملي غنضربوها في هادي كاع الكونتيتي ملي غنضربوها في هادي غادي تعطينا ان بلس 1 على بيسونس ان بلس 1. دونك غندير هنا اون. علاش اون؟ لان سيبوزيتها راه فري. شنو غندير؟ غنضرب هنا فاش؟ في ان بلس 1. منين جاتني هاد الفكره؟ باش نلقى هادي، حيت انا بغيت نمونطري هادي. ضربت هاد لي مومبر بجوج فاش؟ في ان بلس شنو غادي نلقى؟ يلا شنو غندير دابا؟ غادي ننشر، غنديفلوبي هادي وغنديفلوبي هادي في الحقيقه غادي نفاكتوريز. هنا غنديفلوبي. دوك عطينا شي حاجه فوا ان راه هي الويمان، شي حاجه فوا ان غتعطينا هي ان بلس فوا شنو؟ فوا ان غنحاول نصغر الكتابه باش يكفاني ليسباس. هنا ما غادي غير ننشر ونخليها فوا شنو؟ فوا ان على فوا ان موان زا على 2 اكار انفيرو ايكال. ردوا معايا البال هنا، علاش هنا ما غيرتش لوردر؟ علاش هنا ضربت في واحد الغيال وما غيرتش لوردر؟ علاش؟ لان نرجعوا ليكزيرسيس كي دايره راه ستريكتومون بوزيتيف. دونك ملي غنزيدو عليه غادي يبقى ستريكتومون بوزيتيف. داكشي علاش فاش ضربت هنا ما غيرتش لوردر. راه اي حاجه درتيها خص تكون عارف اش كدير، ماشي غير تبقى ترون تماه. هنا شنو استعملت لي بروبريتي تاع لوردر. دونك هذه شرطنا هي 1 بلس ا لا بيسونس. هنا عندي ا لا بيسونس 1. دونك عندي الدومينا سميتو عندي لا باز بحال دونك غنجمع لي زيكسبوزون. وهذه راه هي هذه راه لا سون كوميتاتيف مزيان. شنو غندير دابا هنايا؟ دابا هنا هادشي اللي عندي هنا خصني نحاول نرد البال. راه ما تنساوش راه هادي اللي خصني نمونطري. دونك خصني اللي هي هادشي. دابا هادي راه هي هادي. دابا نحاول نقلب هادي نشوف كيفاش نكتب على هادشي هذا. واخا دونك عطينا 1 بلس هنا غنحاول ننشر. دونك فوا شي حاجه هي الويمين وهنا غتعطينا ان اكار. مزيان هنا تاعنا غنحاول ننشر. دونك شي حاجه هادشي كامل فوا 1 غيبقى هو الويمان ها هو. وهادشي فوا غتعطينا هنا لا بيسونس 3. ولكن ما تنساوش هادشي. وهادشي كامل انفيريور من 1 بلس ا لا بيسونس ان بلس 1. مزيان ناخذ ورقه جديده. عندي هنا
عندي هنا ا وعندي هنا ا غنفاكتوريزي بها، حيت ملي غنفاكتوريزي بها غنلقى هادي، وهاد الان راه هي هادي. دونك ها هي ا غادي نفاكتوريزي بهاد الأ، اش غيبقى لنا؟ غتبقى لنا ان بلس ان، غتبقى لنا ان بلس ان راه لا سوم كوميتاتيف. مزيان، عندي هنا ا وعندي هنا ا، ولا ردوا معايا البال، عندي هنا ان ا، ان ا او كاري هنا كاينه هنا وكاينه هنا، ها هي ان ها هي ا او كاري، غادي نفاكتوريزي بها، ها هي ان ا او كاري. غنكتب داكشي اللي بقى هنا، راه فاكتوريزي بها غيبقى لنا ان بلس، وهنا اش غيبقى؟ غتبقى ان موان 1 سور 2. مزيان، وهاد الكونتيتي غنخليها. هادشي كامل مالو انفيريور ايكال مناش؟ من 1 بلس ا لا بيسونس ان بلس 1. مزيان، لاحظوا معايا هادي كامله راه هي هادي، ما تنساوش راه هادي اللي بغيت نمونطري، هادي ها هي، وهادشي كامل اجدور راه هو هذا. دوكا اش بقى لي دابا؟ بقى لي عا نمونطري هنا. دابا شنو بغيت نمونطري؟ بغيت نمونطري بان هادي انفيريور من هادي، باش نمونطري هادي انفيريور من هادي، ودابا انا لقيت هادي. دوكا شنو باقي خصني؟ خصني نمونطري بان هادي انفيريور من هادشي كامل، حيت الا كانت هادي انفيريور من هادي وهادي براسها مونطريتها بانها انفيريور من هادي، دونك راه هادي انفيريور من هادي. واخا تبعوا ما شنو غندير؟ قلنا كي دايره هاد الكونتيتي هادي، هاديك الكونتيتي راه ديما غادي تكون بوزيتيف بوغ توت ان ابارتي لا ان. قلنا شنو؟ ان فوا ان موان 1 على 2 على بيسونس 3، هذا راه غادي تكون ديما بوزيتيف. دوكا شنو غندير لهادي باش نلقى هادي؟ هاد الكونتيتي غادي ناجوتي هنا وغادي ناجوتي هنا. قلنا الور لا تبعوا شنو نكتب، الور شنو 1 بلس هاد الكونتيتي غادي ناجوتي هنا وغادي ناجوتي هنا. واخا هادي بعدا شحال عطاتينا؟ هادي ملي غتجمع هادي وحد المقام غادي تعطيك، عطاتينا هادي، عطاتينا ان بلس 1 فوا ان سور 2 ا او كار. وحد هنا المقام تعطيك 2 سور 2، ان ها هي، و 2 موان 1 راه هي بلس 1، وهاد 2 دوميناتور كوما هو، و ان ا كار ها هي. مزيان، دابا هاد الكونتيتي ملي غنزيد عليها زيرو غتعطينا هي الويمام، وهادي ملي غنزيد عليها هادشي غتعطينا هادشي اللي كاين هنا. نحاول نصغر شويه الكتابه. هاد الكونتيتي غنزيدها هنا وغنزيدها هنا، زدتها هنا ها هي، وباقي غنزيدها هنا، غنزيدها على هادشي باش تعطيني هادي. قلنا لكم هادي شنو هي؟ راه هي هادي. وما تنساوش هادي راه كانت عندي في الاول. يلا غنستنتج دابا. دونك يلا تبعوا معايا، هاد الكونتيتي انفيريور من هادي، وهادي راه هي هادي، هو هاد لاصوم هذا. انا هادي اللي بالزرق ها هي، وهادي اللي بالاحمر ها هي. وما تنساوش راه عندي هنا هادي بليس ها هي. دونك هاد الكونتيتي انفيريور من هادي، من هاد لاصوم، وهاد لاصوم انفيريور من هادي، دونك راه هادي انفيريور من هادي. بحال كتبت شويه الهضره مي بغيتكم تفهموا. هاد الكونتيتي قلنا لكم هاد الشيء هذا راه هو هاد، هو هادشي. دونك قلنا بان هادي انفيريور من هادي، وهادي انفيريور من هادي، دونك راه هادي انفيريور من هادي. ايوا راه هادشي هو اللي بغينا نمونطريو. ها انا مونطريت هادشي، راه قلت اي مونطرونكو، ها انا لقيتو هو هذا. دونك اشنو درت دابا؟ مونطريت دابا هاد لامبليكاسيون سي بوزيت بي دو ان
ومونطريت بي دو ان بلس ان. هادشي بوغ توت ان فيكسي. اشنو غنقول دابا؟ كونكليزيون. كونكليزيون اش غندير هنا؟ دو نقدر من هنا نكتب d'après le principe de récurrence. قلنا شنو؟ نكتب داكشي اللي قالوا لي مونطري، نكتب هاد الجمله هادي بوغ توت ان ابارتين ان، عندي هاد لينيغاليتي. مزيان، نمشي معكم دابا لا كيسيون بي. هاد الكونكليزيون هادي بالنسبه لا بروبوزيسيون راه هي هادي. الوغ هاد بي دو ان هي فري بوغ توت ان سوبيريور من ان زيرو، عندي ان زيرو في هاد الحاله هي زيرو نيت. مزيان، نمشي معكم دابا لا كيسيون بي تا هي فيها بغينا نمونطريو ديك لينيغاليتي تمايا. montrons par récurrence que شنو بغينا نمونطريو؟ بأن pour toute n un entier naturel, pour toute n appartenant à n, on a شنو؟ a plus b sur 2 le tout à la puissance n مالو est inférieur ou égal à la puissance n plus b à la puissance n le tout sur 2. شنو هي ليطاب الاولانيه في الريكورونس؟ هي الانيسياليزاسيون. هاد الان هذا اول قيمه غياخذها هي زيرو، حيت درنا ان بارتي لان ان، دونك غنمشي نعطي لهنا ان زيرو، ونعطي لهنا ان زيرو، ونعطي لهنا ان زيرو، ونحسب هادي بوحده وهادي بوحده. خصني نلقى بان هادي سوبيريور ايكال من هادي. تقدر دير الفيريفيكاسيون بالنسبه لزيرو ولا ان ولا دو، غير خص يكون ابارتي لان، دير اللي يعجبك. انا غنمشي للسهله، غنعطي الان زيرو. دابا السؤال علاش هادي غتكون كتساوي واحد؟ ديما شي حاجه على بيسونس زيرو كتساوي واحد. عرفت شنو هو الشرط؟ خصك تزيد بان داكشي اللي درتي ليه لا بيسونس زيرو خص يكون كيخالف زيرو. دابا علاش كيخالف زيرو؟ لانه ا و بي راه ستريكتومون بوزيتيف، دونك لا سوم تاعهم غيكون ستريكتومون بوزيتيف، دونك لا سوم تاعهم على دو تا هو غيكون ستريكتومون بوزيتيف، دونك غيكون ديفيرون دو زيرو. اي عاوتاني انا غنمشي نحسب هادي، عطاتينا ا لا بيسونس زيرو بلس بي لا بيسونس زيرو سور دو. هاد ا و بي راه ما عمرهم ما يساويو زيرو، دونك هادي غتعطينا 1 بلس 1 على 2، غتعطينا 2 على 2 سامبليفي غتعطيك 1. ونكتب هنا واش 1 انفيريور ايكال من 1، واش هادي صحيحه؟ واش 1 انفيريور ايكال من 1؟ وي راه صحيحه. نكتب هنا كوم 1 انفيريور ايكال من 1. علاش هادي صحيحه؟ لان عندي ديك ليغاليتي، كون كانت ستريكت غتولي غلطه. دابا هادي راه صحيحه. كوم غنكتب هنا الور هاد لينيغاليتي هادي راها صحيحه الا عطينا لان شحال عطيت لهنا لان عطيتها زيرو. مزيان، ليطاب الثانيه سواء ابارتي لهادشي اللي عندك هنا وزيد حداها فيكس. سيبوزون كو غنسيبوزي هادي بانها فري ماشي بوغ توت ان، لا بالنسبه لبوغ توت ان فيكسي. واش خصنا نمونطري؟ هذه هي بي دو ان. دابا شنو بغيت نمونطري؟ بغيت نمونطري هاد لامبليكاسيون. غنسيبوزي بي دو ان وغنحاول نمونطري بي دو ان بلس 1. انا سيبوزيت بي دو ان وغنحاول نمونطري بي دو ان بلس 1. شنو هي بي دو ان بلس 1؟ هي رجع لهاد لا بروبوزيسيون فيما لقيتي ان عوضها بان بلس 1. هي ان بلس 1 ان بلس 1 ان بلس 1 وهنا ما كايناش انا نخلي 2. مزيان.
دابا سي بوزيت هادي وبغيت نمونطري هادي. شوفوا في نظركم اشنو غندير لهاد الشيء، هاد الكونتيتي لا بيسونس ان، اشنو غندير ليها باش تولي عندي ان لا بيسونس لا بيسونس ان بلس 1 كما درنا قبيله هنايا. اشنو درت لهاد لا بيسونس ان باش تولي ان بلس 1؟ ضربناها في لا باز. دونك هنا عاوتاني غنمشي لهاد هادي عندي الحق نستعملها، وهادي بغيت نمونطريها، غنمشي ننطلق من هادي، غنضرب هاد لي مومبر تاع لينيغاليتي بجوجهم فاش في ا بلس بي سور 2 باش تعطيني هادي هي اللي دي. ومن بعد نشوف داكشي اللي غيخرج لنا شنو غنديرو ليه. دونك اون شنو a plus b sur 2 à la puissance n تنفيرور مناش. منين جبت هادي؟ ها هي. الو غنضرب هنا في a plus b sur 2 وهنا في a plus b sur 2 وما غاديش نغير لوردر لان a plus b sur 2 غادي يكون ستريكتومون بوزيتيف. لوردر ردو البال راه ما تغيرش. علاش؟ لان هاد الكونتيتي هادي راها ستريكتومون بوزيتيف. سينون كون كانت نيجاتيف خصك تغير. ما عرفتيهاش واش بوزيتيف ولا نيجاتيف، اصلا ما خصكش تضرب لي نيجاتيف في داك الشيء اللي ما عرفتيش واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. الا عرفتي بوزيتيف كتغير لوردر، عرفتي راه نيجاتيف. الا عرفتيه بوزيتيف ما كتغيرش لوردر، عرفتي نيجاتيف كتغير لوردر. ما عرفتيه ولا بوزيتيف ولا نيجاتيف حتى السيلوز كاع ما تضرب ما دير والو. مزيان. دابا علاش هاد الكونتيتي ستريكتومون بوزيتيف ولا علاش بوزيتيف؟ لان ا و بي ستريكتومون بوزيتيف، دونك هاد الكونتيتي غادي تكون ستريكتومون بوزيتيف. مزيان. دونك هنا عندي لا باز لوي ميم، دونك اش غندير؟ غادي نديرو لا سوم تاع لي بويسونس. هنا عندي لا بويسونس 1، دونك عطينا هي a بلس بي سور 2 على بويسونس 1 بلس ان ولا سوم كوميتاتيف. دونك نقدر ندير ان، نقدر نقلب ان بلس 1. مزيان. هنا غتبقى لنا ا على بويسونس ان. نخليو هادشي حتى من بعد. مزيان. تابعوا معايا دابا شنو بغيت. دابا انا شنو بغيت نمونطري؟ بغيت نمونطري هادي، وانا شنو لقيت هادي. دابا شنو خصني ندير باش نمونطري بان هادي راها راه انفيريور من هادي؟ اشنو خصني نزيد؟ خصني نزيد نمونطري بان هادي راه انفيريور من هادي، حيت الا كانت هادي انفيريور من هادي دابا راه مونطريتها، هادي انفيريور من هادي. الا زدت مونطريتي بان هادي انفيريور من هادي، دونك اوتوماتيكمون هادي غتكون انفيريور من هادي. دابا شنو خصني ندير؟ خصني نمونطري بان هادي راها انفيريور من هادي، وباش نمونطري بان هادي انفيريور من هادي ولا هادي سوبيريور من هادي، شنو غندير؟ غنمشي ندير لا ديفيرونس. غنحاول ندير الكبيره حيت هذه هي، غنحاول نمونطري بان هذه هي الكبيره، دونك غندير الكبيره ناقص الصغيره. داك لا ديفيرونس خص يكون بوزيتيف. الا درتي الصغيره ناقص الكبيره خص داكشي اللي غيخرج لك خص يكون نيجاتيف. دابا انا راه باقي ما عرفتش واش بوزيتيف ولا لا، عاد قلت لكم شنو خصنا نمونطري. الا مونطريت هادشي صافي راه غنكونوا سالينا. واش مونطريناه؟ لا باقي. دابا شنو غندير؟ غنمشي ندير هاد الكونتيتي موان هادي، نحاول نلقاها راه بوزيتيف، حيت ملي غنلقاها بوزيتيف دونك راه غنقول هادي سوبيريور من هادي وهادي سوبيريور من هادي، دونك راه هادي سوبيريور من هادي اللي هي هادي. مزيان. اون شنو غندير؟ غنمشي ندير لا ديفيرونس هاد الكونتيتي موان هادي، حيت الا مونطريت بان هادي سوبيريور من هادي صافي غنكونوا سالينا. موان هاد البرودوي هذا. الرياضيات راه ساهله، غير هو خصك تضبط القواعد تاعها وما تبقاش دير لي بيتيز. اون مال هادشي واش هادي بروبوزيسيون؟ لا، غندير ايكال اون هادي كتساوي. يلا غندير هنا ا لا بيسونس ان بلس 1، نخليها كيما هي موان. هنا عندي البرودوي، دونك 2 فوا 2 غتعطيني هي 4. مزيان. يلا هاد المو ها هي راه باقي خليتها، باقي ما ديفلوبيتش باش يجيك المو. دونك ا لا بيسونس ان فوا ا غتعطينا هي ا لا بيسونس ان بلس 1.
غتعطينا بلوس ا لا بيسونس ان فوا بي بلوس ا فوا بي لا بيسونس ان بلوس بي ا لا بيسونس ان بلوس. ردوا البال هاد الموا راه تاع كلشي مزيان. غنحاول نرجع الدينوميناتور كومون، غنضرب هنا فوا 2 وغندير هنا فوا 2 4. يلا غتعطينا هنا 2 فوا ا لا بيسونس ان، دونك جوج من الحاجه ناقص واحد الحاجه، حيت هنا ناقص، هاد ناقص راه تاع كلشي، دونك غتعطينا ا لا بيسونس ان بلس 1. هنا عاوتاني 2 فوا بي لا بيسونس ان بلس 1، وما تنساوش هنا راه هاد الموا مع البلس غتعطينا موا، دونك غتبقى لنا بلس اشنو بي لا بيسونس ان بلس 1. مزيان. عطاتينا هنا موا هاد الموا هادي، وهنا الموا مع البلس عطاتنا عاوتاني موا ا بي لا بيسونس 1. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. مزيان. هنا عندي ا وهنا عندي ا، غنحاول نجمعهم باش نفاكتوريزي بديك ا لا بيسونس ان، ما نمشوش عاوتاني هنا. بلس بي لا بيسونس ان بلس 1 موان شنو ا بي لا بيسونس 1، كلشي على 4. دابا باش نخص نمونطري، باش نقول بان هذا صحيحه، خصني نمونطري بان هاد لا ديفيرونس بوزيتيف. علاش؟ لان درت هادي مو هادي. مزيان. يلا اشنو هي هادي راه هي ا لا بيسونس ان فوا ا، دونك غادي نفاكتوريزي ب ا لا بيسونس ان. شحال غيبقى لنا؟ غتبقى لنا ا موان بي. نشرو هادي غادي تلقاو هاد لا ديفيرونس هادي بلس، هنا عاوتاني عندي بي لا بيسونس ان بلس 1، وهنا بي لا بيسونس ان. غادي نفاكتوريزي باش بي لا بيسونس ان غتبقى لنا شحال؟ هي بي موا ا. كلشي نشر هادشي وغترجع لي هادشي، دونك هادشي اللي درت راه صحيح. مزيان. ناخذ ورقه جديده. ما تنساوش هاد لا ديفيرونس خص يكون شنو بوزيتيف. مزيان. عندي هنا ا موان بي وعندي هنا بي موا ا. واش نقدر نفاكتوريزي؟ وي، ولكن قبل خصك تفاكتوريزي بواحد الموا. مزيان. دوك غنخلي هادي وهاد الموا غنخرجها لبرا، غادي نفاكتوريزي بواحد الموا، غندير موا بي لا بيسونس ان، ولكن خصني نقلب هادي، خصني ندير ا موان بي. موا ها هي، والموا مع الموا تعطيني بلس بي، دونك دابا عندي ا موان بي و ا موان بي، نقدر نفاكتوريزي ب ا موان بي. دونك الا فاكتوريزيت هنا غتعطينا ا لا بيسونس ان موا بي لا بيسونس ان، كلشي على 4. مزيان. مزيان. دابا شنو خصني نمونطري؟ خصني نمونطري بان هادشي راه بوزيتيف، ماشي راه بوزيتيف، لا، خصني نفيريفي بانه راه بوزيتيف. مزيان. دابا الرومارك اللي خصكم تلاحظوا هو بان راه ا ديفيرون دو بي، ها هي كاينه في ليكزيرسيس ا ديفيرون دو بي. دونك كاينين جوج حالات ا ديفيرون دو بي. في جوج حالات، يا غيكون ا انفيريور ستريكتومون من بي، ولا غيكون بي انفيريور ستريكتومون من ا. الا كانت هادي غادي تعطينا بان ا لا بيسونس ان راه انفيريور من بي لا بيسونس ان، وإلا كانت هادي غتعطينا بان بي لا بيسونس ان انفيريور من ا لا بيسونس ان. دونك في الحالات بجوج، هاد لي كونتيتي بجوج غيكون عندهم ميم سين، حيتاش كتعني بانها انفيريور من بي. دونك كيفاش غيكون هاد لا ديفيرونس؟ غيكون ستريكتومون نيجاتيف. تبعوا معايا، ستريكتومون نيجاتيف. دونك حتى هذا تا هو غيكون ستريكتومون نيجاتيف. دونك البرودوي كيفاش غيكون ستريكتومون بوزيتيف. دونك نقدر ندير هنا نحيد ديك ليغاليتي، نفترضوا عندي هاد الحاله. دونك كيفاش غيكون هاد لا ديفيرونس؟ غادي يكون ستريكتومون بوزيتيف. وكيفاش غادي يكون هذا عاوتاني تا هو غيكون ستريكتومون بوزيتيف. دونك ستريكتومون بوزيتيف فوا ستريكتومون بوزيتيف غيعطينا ستريكتومون بوزيتيف. دونك في الحالات بجوج، سواء في هذه الحاله ولا في هذه الحاله، كيفاش غيكون هاد لا ديفيرونس؟ هذا ستريكتومون بوزيتيف. الوغ شنو دابا؟ اش غنقول دابا؟ غنقول بان
ايتوديت لو سين تاع هاد لا ديفيرونس ولقيتو ستريكتومون بوزيتيف. دونك هاد الكونتيتي الاولانيه راه سوبيريور ستريكتومون من هاد، انا غنكتبها. دونك الاولانيه راه سوبيريور ستريكتومون مناش؟ هنا في الحقيقه عندي ستريكتومون، ولكن الا كانت ستريكتومون نقدر نديرو ويكال. الا كانت ستريكتومون عندك الحق ترجعها ويكال، ولكن الا كانت ويكال ما عندكش الحق ترجعها ستريكتومون. دونك نقدر ندير هنا ويكال حيت كانت ستريكتومون نقدر نرجعها ويكال، ولكن الا كانت ويكال ما عندكش الحق ترجعها ستريكتومون. نتمنى تكونوا فهمتوا هذا الشيء اللي قلت. دونك راه هادي سوبيريور ستريكتومون، سوبيريور ستريكتومون ولا ويكال، ماشي بحال. دونك يلا تبعوا دابا الخلاصه. عندي هادي انفيريور من هادي، مزيان، وهادي انفيريور من هادي. دونك راه هادي غادي تكون انفيريور من هادي. هادشي اللي كنت كنقول لكم قبيله. انفيريور مناش؟ من هادي، حيت عندي هادي انفيريور من هادي وهاد الكونتيتي انفيريور من هادي. دونك راه هادي انفيريور من هادي. ايوا راه هادشي هو اللي بغينا نمونطريو. هادي راه هي هادي. دوكا اش بقى لنا؟ كونكليزيون. شنو غنديرو في الكونكليزيون؟ دابري لو برينسيپ ولا دابري لو ريزونمون بار ريكورونس اون وكتب هادشي اللي قالوا لك هنا مونطري. في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم لا كيسيون 3. والله يعاونكم وطلعوا في راسكم.